فبستعين يعني في الدمار، يعني منه بستمد طاقتي، بشوف الأمل. احنا فريق بار فلسطين بنلعب رياضة اسمها street workout. طبعا رسالتنا احنا انه بنلعب في الدمار، انه يعني نوجه رسالة للعالم الحر، انه يعني الرياضة منهج حياة. مش ضروري انه يعني يكون في نادي عشان العب.